السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم، اخباركم ايه؟ يا رب جميعا بخير. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم ازاي نعالج الكحة والسعال عند الاطفال وقت النوم. بيجي وقت النوم واطفال كتير بتقعد تكح وقت النوم. يمكن الكحة مش بتخلي طفلك ينام، وكتير من الامهات فعلا بتيجي: يا دكتور ده انا قلبي بيوجعني من كتر الكحة بتاع طفلي، بيجي عليه الليل ويفضل يكح كتير والكحة دي بتخليه مش عارف ينام. فان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم ازاي نعالج الكحة ونعمل ايه وقت النوم. رقم واحد، طفلك لما يجي ينام اديله معلقة عسل نحل، وممكن حضرتك تحط عليها قطرات من عصير الليمون. عسل النحل وقطرات الليمون من الحاجات الكويسة جدا جدا اللي تهديله الكحة والسعال عند طفلك كويس جدا. انك تديله معلقة عسل نحل وتحط عليها قطرات من عصير الليمون، هيقوي المناعة كويس جدا، هتهديله الكحة عند طفلك كويس جدا ويعرف ينام. ممكن حضرتك تجيبي مية وتغليها، وبعد كده برضو تعصر عليها قطرات من الليمون، عصير الليمون، وتقومي محلياها بعسل نحل وتقدميها لطفلك وقت النوم. دي هتهديلك كحة كويس جدا عند طفلك ويعرف ينام. برضو حضرتك ممكن تعملي حاجات دافية، ممكن تعملي حاجة زي اليانسون او الكراوية وتغليها، وبعد كده تحليها بعسل نحل. ما تضيفيش عليها سكر، لا ضيفي عسل نحل وتديها لطفلك وقت النوم، هتساعده كويس جدا ان ينام والكحة تهدى كويس قوي. برضو أشهر أسباب الكحة عند الأطفال الرضع هو إفرازات ما خلف الأنف. إن طفلك وهو نايم في إفرازات ما خلف الأنف بتنزل، بتيجي في الحلق تخلي طفلك يقعد يكح كتير ومش بيقدر ياخد نفسه. فانت وقت النوم استعملي قطرات لطفلك زي أتروفين أو أوكسيميت أو بخاخ ماء البحر. اعملي بخة أو بختين في كل أنف 3 مرات وقت النوم، هتسلكي أنف طفلك الرضيع كويس، هيعرف ينام كويس جدا. ممكن برضو وقت النوم تعملي تنظيف لأنف طفلك الرضيع. لو تعرفي تعملي غسيل أنف هيبقى كويس جدا. طول ما الأنف بينضف من الإفرازات ديت مش هيبقى فيه كحة. أو إنك تستعملي شفاط الأنف بعد ما بتستعملي النقط اللي هي نقط أتروفين أو نقط أوكزيميت أو بخاخ ماء البحر. هتحط بخة في كل أنف 3 مرات، وتجيبي شفاط الأنف السيليكون. وضروري أي أم عندها طفل رضيع في البيت يكون عندك شفاط أنف، لازم ولابد حضرتك تعملي تنظيف أنف لطفلك الرضيع وتتعلمي إزاي تستعملي شفاط الأنف ده. شفاط الأنف ده بيستعمل بطريقتين: إما إن حضرتك هتحط النقط أو البخاخ 3 مرات في أنف الطفل الرضيع في اليوم، وتقومي ماسكة شفاط الأنف ودايسة عليه وحطاه قدام فوهة الأنف، وتقومي سايباه. أي إفرازات هتخرج من شفاط الأنف ده هتبدأي تفضيها بره، وتعملي الناحية التانية كذلك. وكل مرة لازم حضرتك تعقمي شفاط الأنف كويس جدا مع كل مرة استعمال بمية كده مغلية أو مية سخنة. فك أجزاء شفاط الأنف ده وعقميه كويس. لو تقدري تعملي غسيل لأنف طفلك الرضيع وقت النوم يكون كويس. برضو شفاط الأنف ممكن حضرتك تستعمليه انك تعملي بيه غسيل أنف. هتفك الشفاط وتحطي جواه محلول الملح وتبدأي تضخي بمحلول الملح من الناحية ديت، هيخرج من الناحية التانية، وكذلك برضو من الناحية ديت هيخرج من الناحية التانية. يبقى انت استعملت شفاط الأنف في تنظيف أنف طفلك الرضيع، وعرفت ازاي تعملي له غسيل أنف. برضو جلسات البخار. جلسات البخار من الحاجات الكويسة جدا جدا اللي ممكن تهديلك كحة عند طفلك وقت النوم. يعني طفلك لما يجي ينام ممكن حضرتك تعملي له جلسة بخار. وجلسة البخار في انواع كتير من جلسات البخار: في جلسات بخار بمحلول الملح، في جلسات بخار بالفرقولين، في جلسات بخار بالاتروفين، في جلسات بخار بالبلمكورد. وضروري اي ام عندها طفل عنده حساسية على الصدر لازم يكون عند حضرتك جهاز بخار او جهاز الاستنشاق او جهاز النبيولايزر، لان جلسات البخار اكتر حاجة هتهديلي الكحة عند طفلك، هتهديلي السعال عند طفلك، هتخلي طفلك يعرف ينام كويس. فجلسات البخار من الحاجات الكويسة جدا اللي ممكن تعمليها لطفلك وقت النوم.
واسهل جلسة بخار ممكن تتعمل جلسات بخار بالمحلول الملحي. انك حضرتك هيبقى عندك جهاز البخار، هتجيبي الماسك وتفك الجزء بتاع الماسك وتحط 2 سنتي محلول ملح وتعملي جلسة بخار لطفلك وقت النوم. دي هتساعد طفلك ان هو ينام كويس جدا. برضو من الحاجات اللي ممكن تهديلك الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال وقت النوم إن طفلك ينام على مخدة عالية شوية، ما يبقاش نايم على وضع مستوي، لا كله جزء واحد، لا ينام على حاجة عالية شوية، عشان إفرازات الأنف دي ما بتتجمع في الحلق بتخلي طفلك يفضل يكح. دي اكتر حاجات تهديلك الكحة والسعال والبلغم عند الطفل وقت النوم. وبرضو لو الدكتور كاتب لحضرتك ادوية، استعملي ادوية هيربال اللي هي الادوية العشبية اللي بتساعد ان تهدي الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والاطفال. دي يعتبر حاجات طبيعية ممكن حضرتك تعمليها وقت ما طفلك هينام، هتساعده ان هو يعرف ينام كويس وتهديله الكحة والسعال كويس وقت النوم.